إن شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر. الله ما شاء الله. أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. ما شاء الله ما شاء الله. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله. ما شاء الله. وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ما شاء الله. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. الله ما شاء الله. ولما رأى المؤمنون الأحزاب قالوا هذا ما وعدنا الله ورسوله وصدق الله ورسوله وما زادهم إلا إيمانا وتسليما. ما شاء الله. ما شاء الله. من المؤمنين رجال صدقوا ما عاهدوا الله عليه. فمنهم من قضى نحبه ومنهم من ينتظر. من المؤمنين رجال
ليجزي الله الصادقين بصدقهم ويعذب المنافقين إن شاء أو يتوب عليهم. ما شاء الله. سبحان الله. إن الله كان غفورا رحيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم والشمس وضحاها. الله إن شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا يغشاها والسماء وما بناها. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله. والقمر إذا تلاها والنهار إذا جلاها والليل إذا ما شاء الله ما شاء الله. أحسنت يا رفيق. اللهم زد فزد. إن شاء الله ما شاء الله ما شاء الله إن شاء الله. قد أفلح من زكاها. قد أفلح من زكاها. إن شاء الله. وقد خاب من دساها. كذبت ثمود بطغواها إذ انبعث أشقاها فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها. ما شاء الله. ما شاء الله. ما شاء الله. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم